إن الغرب الحديث بنظمه وأفكاره وإنجازاته ليس نصرانيا، وما هو عليه إنما هو الدين الطبيعي في تعبير فلاسفة القرن الثامن عشر، أو الدين العقلي في تعبير القرن التاسع عشر. يظهر أن الأستاذ العروي بتعريبه لكتاب روسو قد رام وضع قواعد فلسفة الدين في الثقافة العربية الإسلامية والمساهمة في الإصلاح الديني عندنا بطريقة جديدة. وإذا ما تساءلنا عن مآل هذا المشروع الإصلاحي الذي انتهى إليه الغزالي وصاغه في كتابه إحياء علوم الدين بعد أن خرج من عزلته واعتبر نفسه ذلك الذي بعثه الله ليجدد أمر دين هذه الأمة، حيث إن الغزالي استشهد بهذا الحديث وهو يتحدث عن تجربته، فإننا لا نظن أن الجواب سيكون بعيدا عما كان قدمه الراحل العابد الجابري حينما قال إن كتاب إحياء علوم الدين كتاب في تقرير الفكر الوحيد في جميع الميادين التي هي أصلا مجال طبيعي لاختلاف الآراء، إنه إعلان بموت الاختلاف وسد باب الاجتهاد. إن المحاولة الإصلاحية في نظر العروي قد عرفت تناقضا بين الدعوة والمصلحة، لأنها لم تكن ترى الواقع، فهاجسها الأكبر كان هو رد المجتمع إلى دين الفطرة أي الإسلام الحق. فالمجتمعات الإسلامية في تاريخها إما أنها غير متوافقة مع الأصول، وهذا في نظرهم هو التقليد الطارئ الذي سبب الجمود، وإما أنه يقبل حسب منهج قياسي يعتبرونه بمثابة نوازل ترد إلى أحكام شرعية أصيلة. نحن الليلة بصدد مناقشة كتاب مهم جدا للفيلسوف الفرنسي المعروف جون جاك روسو. هذا الكتاب الذي أثار جدلا كبيرا مقارنة كتبه الأخرى، وأيضا بصدد مناقشة ترجمة مغربية لهذا الكتاب. فالمترجم الذي نقل أيضا هذا الكتاب إلى اللغة العربية، كما يحب هو أن يقال أنه نقله إلى اللغة العربية، أعطاه أيضا دفعة قوية في الساحة الفكرية والثقافية المغربية، وأصبح هذا الكتاب أو هذا النص، لأنه في الحقيقة في الواقع هو جزء من كتاب كبير وضخم جدا لجون جاك روسو، ترجمة العروي أعطته دفعة قوية في الساحة الثقافية المغربية والعربية أيضا. بخصوص روسو، فلا يخفى على أي شخص أنه من كبار القامات الفكرية الفرنسية التي عرفتها مرحلة ما قبل الثورة الفرنسية، وكانت إسهامته كبيرة في تطوير الفكر السياسي الغربي الأوروبي بصفة عامة. ربما أنا لست في حاجة إلى أن أقول لكم أن روسو ولد في جنيف سنة 1712 وتوفي سنة 1778 تقريبا، 10 سنوات قبل الثورة الفرنسية. لكن الثورة بطبيعة الحال لم تنسى هذه القامات الفكرية والفلسفية الكبيرة، ومباشرة بعد الثورة في سنة 1794 نقل جثمانه إلى الباطنيون، مقبرة العظماء، وبالتالي فهو نوع من التكريم لهذه القامة الفلسفية الكبيرة التي ساهمت في تطوير الفكر السياسي الفرنسي. وعرف روسو كجمهوري وكشخص دافع بقوة عن الليبرالية ودافع عن الأفكار الجمهورية حتى قبل سقوط الملكية في فرنسا. وبطبيعة الحال هذا خلق نوعا من الجدل في الساحة الفكرية والفلسفية الفرنسية، وخلق أيضا نوع من القطيعة في علاقته ببعض الأسماء
الفرنسية الفلسفية المعروفة، اهتمام العروي بروسو في المغرب له سياقه الخاص، لكن لا يجب أن نغفل بأن اهتمام المترجمين والمثقفين المغاربة بالفكر روسو ينحصر على العروي فقط، لأنه تقريبا في نفس الفترة أو سنة فقط بعد ذلك ظهرت ترجمة أخرى لعمل ضخم يشرف عليه عبد السلام الشدادي في إطار مركزه ومؤسسته مع أسماء مغربية أخرى، وترجموا لحد الآن الجزء الأول من الكتابات السياسية لروسو، وهذا أيضا عمل ضخم ويجب أيضا أن يلتفت إليه. وبطبيعة الحال عبد السلام الشدادي كقامة فكرية أيضا مغربية وكمترجم يعني كبير ساهم في نقل نص أو نصوص ضخمة لروسو إلى القارئ العربي وإلى القارئ المغربي بصفة خاصة، ويقول بأنه عن روسو من أعمق المفكرين في السياسة ومؤسس الديمقراطية الحقيقي، وبوسع العرب أن يجدوا فيهم ما يساعدهم على إعادة التفكير جذريا في مسألة السياسي. هذا من تقديم كتابه أو من تقديم ترجمته للكتابات السياسية. بالتالي فروسو في وضعنا الحالي له راهنيته وأيضا له كلمته التي يجب أن يقولها. والشدادي يعتبر بأن روسو مارس الحرية يعني على مستوى هو كفرد بنوع من الجموح، وبالتالي فهذا أعطى قوة لنصوص جون جاك روسو ولفلسفته ولفكره أيضا. الكتاب الذي نحن بصدد مناقشته اليوم أعطى له عبد الله العروي عنوانا من اختياره هو، ولكن لم تكن أو ليست الترجمة الأولى إلى اللغة العربية، فعلى الأقل باعتبار أن النص جزء من كتاب إيميل أو في التربية لروسو، وبالتالي فعلى الأقل هناك ترجمتان، الأولى لنظمي لوقا وهو مترجم مصري معروف، وأيضا هناك ترجمة للمترجم اللبناني عادل زيطر، ولكن السياق الذي وضع فيه عبد الله العروي هذا النص واختياراته في الترجمة وأيضا اختياراته في وضع العنوان على الصفحة الأولى، ثم أيضا هناك عنوان فرعي في الصفحة الثانية للكتاب، ولا شك أن الأساتذة سيفصلون في هذا بشكل يعني مستفيض خلال مداخلتيهما. أعطى لي هذا النص نوعا من الامتياز أو نوعا من الخصوصية. يحضر معنا في هذه المناقشة الأستاذ محمد نعيم والأستاذ نبيل فازيو. سنبدأ في المداخلة الأولى بالأستاذ محمد نعيم، فهو أستاذ باحث بجامعة شعيب الدكالي بالجديدة، متخصص في الفلسفة وتاريخ العلوم، له عدة مقالات منشورة من بينها مثلا النزعة الإنسانية في فكر ابن عربي، وأيضا الفكر الخلدوني بين الإبداع والاتباع، ثم أيضا لديه دراسة من ديوان السياسة لعبد الله العروي وعوائق الديمقراطية، ولديه أيضا دراسة بعنوان الإطار النظري لفكر جابر بن حيان، ثم أيضا في الحاجة إلى الإصلاح الثقافي. لن أطيل عليكم وسأترك له الكلمة في حدود 30 دقيقة. شكرا. يتساءل الكثيرون عن لجوء مفكر كبير من وزن عبد الله العروي لترجمة نص لروسو ينتمي إلى القرن الثامن عشر، والعروي نفسه لا زالت له كتابات لم تترجم إلى العربية. يعني يتساءل الناس لماذا لا يترجم كتاباته ويلجأ إلى نص ترجم كما أشار السيد المسير ترجمات سابقة، لأن عقيدة قس جبال سافوا هو جزء من المشروع الضخم التربوي إيميل.
نفهم جيدا أن عبد الله العروي مشروعه الضخم هو يتمحور حول الحداثة والتحديث. لذلك دائما يقول بأننا يجب أن نستحضر النصوص التي أنجزها الغرب في العصر الحديث. واختياره هذا، أي الجزء الرابع من إيميل، له دلالات. نعتقد أن الأستاذ سعيد بن سعيد العلوي حينما كتب مقالا عن نحن وروسو أشار إلى أن الترجمة التي أنجزها أو التعريب الذي أنجزه العروي وعنونه بدين الفطرة هو يدخل في سلسلة المفاهيم التي كتبها العروي. أي يمكن أن نقول أن دين الفطرة هو بمثابة كتاب عن مفهوم الدين. معلوم أن عبد الله العروي أنجز سلسلة من المفاهيم، بدأها بمفهوم الإيديولوجيا، ثم مفهوم الحرية، مفهوم الدولة، مفهوم التاريخ، وأنهاها بمفهوم العقل. بالنسبة للعروي هذه المفاهيم هي بكل بساطة تشكل أجزاء لمؤلف ضخم أو لمشروع ضخم هو مفهوم الحداثة. ما يشجعنا على الذهاب في هذا التأويل على أن ترجمة كتاب دين الفطرة على أنه هو مفهوم الدين، لكن بطريقة فيها نوع من التقية إن شئتم، لأن العروي لا يصرح بذلك، ولكن المقدمة التي وضعها للكتاب وهي تناهز 20 صفحة فيها إشارات قوية هي التي دفعتنا إلى المضي في هذا التأويل. أولا، ما استهل به هذه المقدمة التي وضعها لكتاب دين الفطرة، حيث قال: لم أختر اعتباطا النص الذي يحمل في الأصل عنوان عقيدة قس من جبال السافوا لنقله إلى العربية. يخضع هذا الاختيار لخطة نقدية ذكرتها في مناسبات عدة، وهذه الخطة كان قد عبر عنها بشكل واضح في كتاباته وبالخصوص في سلسلته مفاهيم. ثم هناك إشارة أخرى التقطناها، وهي ما كان صرح به في كتابه مفهوم العقل، حينما تطرق إلى المفارقة التي واجهت مفكري الإصلاح وخصوصا محمد عبده، الذي كان يرى أن هناك مجتمعين، أحدهما يقول إنه إسلامي ويطبق في حياته اليومية ما دعا إليه الإنجيل من زهد في العلم ومنافعه واعتقاد في الخوارق والكرامات وكل ما ينافي العقل، والمجتمع الآخر يقول إنه مسيحي ويعمل بعكس ما تدعو إليه المسيحية، أي ما جاء في الكتاب المقدس. فبين العروي أمرا أساسيا لم ينتبه إليه محمد عبده، حيث قال: إن الغرب الحديث بنظمه وأفكاره وإنجازاته ليس نصرانيا، وما هو عليه إنما هو الدين الطبيعي في تعبير فلاسفة القرن الثامن عشر، أو الدين العقلي في تعبير القرن التاسع عشر. من هنا جاء اعتقادنا أن العروي يسعى إلى معالجة مفهوم الدين على نحو جديد. ففي أحد حواراته التي أنجزها مع محمد الداهي قال: أقدمت على تعريب عقيدة روسو هكذا لكي تكون مدخلا لإرساء قواعد فلسفة الدين عندنا، وحتى لا نظل حبيسي فتوى ابن رشد في الموضوع. يعني يظهر أن الأستاذ العروي بتعريبه لكتاب روسو قد رام وضع قواعد فلسفة الدين
في الثقافة العربية الإسلامية والمساهمة في الإصلاح الديني عندنا بطريقة جديدة. لأن في نظر العروي هذا الموضوع لم ينل ما يستحقه عند مفكري الإسلام، رغم أن هناك محاولات كثيرة تمت في هذا الشأن قديما، كمحاولات الفلاسفة منهم الغزالي، ابن طفيل وابن رشد، أو ما قام به الإصلاحيون في العصر الحديث كجمال الدين الأفغاني ومحمد عبدو ومحمد إقبال. فهذه المحاولات في نظر العروي بقيت محدودة، إذ لم نقل كانت قاصرة. لهذا عمل منذ بداية التقديم الذي وضعه للترجمة على تنبيه القارئ بأن لا يقرأ دين الفطرة باستحضار ما أنجزه الفلاسفة الإسلام كالغزالي وابن حزم وابن الطفيل فقط لمجرد تشابه في المواقف، أي مواقف هؤلاء وموقف روسو، لأن نشاطا ذهنيا بهذا الشكل يضر بالقراءة وقد يضلل القارئ. كما يقول العروي: إذ لم تكن هناك مقاومة لهذا الميل، ميل استحضار فلاسفة الإسلام، ونحن نقرأ روسو، يكون هناك نوع من التسطيح والابتذال للنص المقروء. كما نبه القارئ أيضا على بأن لا يقرأ كتاب روسو من خلال منهجية دعاة الإصلاح الإسلامي حتى الأكثر انفتاحا. لماذا نطرح أيضا سؤال: لماذا كل هذا التنبيه؟ لماذا يريد منا العروي أن نقرأ روسو دون أن نستحضر لا الفلاسفة القدماء الذين حاولوا أيضا أن يقوموا بالإصلاح ولا دعاة الإصلاح عندنا؟ لابد من التأكيد أن هناك مجموعة من الإشارات التي سجلها العروي في بداية مقدمته أو في المقدمة التي وضعها لترجمته تفيد القارئ لفهم نص روسو وأيضا لفهم التنبيه الذي نبه على لا نقرأه، أي لا نقرأ النص باستحضار هؤلاء. فمن جملة هذه الأفكار يقول العروي: يجب أن نستحضر تجربة روسو الوجدانية المتمثلة في معايشته لمجتمع قلق ومضطرب، لأن هذا الوضع هو الذي دفع روسو إلى بلورة عقيدة توفق بين العقل والوجدان وتتصف بالبساطة والوضوح والصدق من أجل الفرد والمجتمع في الوقت نفسه، حيث تضمن للفرد الطمأنينة وللمجتمع الوحدة والاستقرار. هذا الأمر وضعه العروي كمعيار به يمكن أو يتمكن القارئ من الحكم بعمق وموضوعية على المشاريع الإصلاحية التي ظهرت عبر القرون في مجتمعنا الإسلامي. فالإصلاح هنا يظهر أن له بواعث وغايات، كأني بالعروي يقول: إن كل من يسعى أو من يريد أن ينخرط في مشروع الإصلاح الديني عليه أولا أن ينظر في ما الباعث على الإصلاح، وماذا يكون الإصلاح، وما الهدف من الإصلاح. هذا هو يعني عمق كتاب روسو. روسو انطلق من معايشته لذلك المجتمع الذي يعيش فيه، كان قلقا ومضطربا، وشخص الإصلاح يجب أن تكون هناك عقيدة بسيطة تتصف
بالوضوح وبالصدق لأجل من؟ لأجل الفرد والمجتمع. هل هذه الأمور حضرت في المشاريع الإصلاحية سواء القديمة أو الجديدة أم لا؟ إذا عدنا إلى المحاولات الأولى نجد أن المقارنة بينها، أي محاولة ابن طفيل والغزالي وابن رشد ومقارنتها بروسو، هل تستقيم هذه المقارنة أم لا تستقيم؟ بالنسبة للعروي إنها لا تستقيم. لماذا؟ لوجود ما أسماه بالسقف المفهومي لموروثنا الفكري. فقناعة العروي راسخة، وقد وضح في كتابه مفهوم العقل يقول: بين كلمتنا وكلمتهم، بين مفهومنا ومفهومهم يوجد فارق فاصل هو التاريخ. فإذا أخذنا كمثال الغزالي الذي عاش أيضا في مجتمع مضطرب تعصف به الفتن السياسية والمذهبية، وتكاثر فيه عدد الزنادقة والشكاك، وسطع فيه نجم الفرق الشيعية الباطنية، حيث إن حركة الحسن بن الصباح قد استطاعت اختراق دواليب السلطة السلجوقية وخلق جو من الإرهاب وإشاعة الفتنة في صفوف أهل السنة. فكانت من نتائج هذا التطور للحركة الباطنية أن اغتيل نظام الملك، وهو الوزير الذي كان يعتبر عماد النظام السني آنذاك. ماذا فعل الغزالي؟ حاول في كتابه المنقذ من الضلال أيضا الرجوع إلى دين الفطرة، أمر الذي في العصر الحديث سيفعله روسو، حيث كتب الغزالي: وقد كان التعطش إلى درك حقائق الأمور دأبي وديدني من أول أمري ورعان عمري، غريزة وفطرة من الله وضعها في جبلتي لا باختياري وحيلتي، حيث انحلت عني رابطة التقليد وانكسرت علي العقائد الموروثة على قرب من الصبا، إذ رأيت صبيان النصارى لا يكون لهم نشوء إلا على التنصير، وصبيان اليهود لا نشوء لهم إلا على التهود، وصبيان المسلمين لا نشوء لهم إلا على الإسلام. وسمعت الحديث المروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه، فتحرك باطني إلى طلب حقيقة الفطرة الأصلية. لكن النتيجة التي توصل إليها الغزالي مختلفة تماما عما توصل إليه جون جاك روسو. لماذا؟ لأن المنطلقات والأهداف كانت مختلفة. فروسو الذي عاش في جنيف تأثر بالإصلاحات، إصلاحات كالفان، قد كتب ما كتب وهو متشبث بالمثل الجمهورية وبالعقيدة الإصلاحية، ومتأثر بأفكار مجايليه من الفلاسفة العلمانيين، ومشارك لهم في مشروعهم التنويري المتمثل أساسا في تحرير العقول من الخرافات ومناهضة جميع السلط القائمة. لذلك دعا إلى العودة إلى الفطرة أو الطبيعة بعد أن ينتقد الكنيسة نقدا عنيفا باعتبار أن ما تدعو إليه من عقائد ينافي العقل والوجدان، وما تكرسه على مستوى المجتمع يكرس في نفوس الناس الخضوع ويهيئها لقبول كل أنواع الاستبداد. لقد كان باعث روسو على الرجوع إلى الفطرة كان باعث سؤالين: الأول هو ما هو شكل التعبد المناسب لمجتمع يعتقد أنه وجد في علم الماديات بديلا كافيا شافيا عن الدين التقليدي. والسؤال الثاني هو كيف يمكن استعادة الوحدة السياسية التي بغيرها لا يمكن أبدا لدولة
أو حكومة أن تقوم. وهكذا بين بعد العودة إلى الفطرة أن الإنسان خير بطبعه، وأن المجتمع بثقافته هو الذي أفسده. ففي دين الفطرة ركزوا رسوا على الإنسان الفرد الذي يمتلك زمام أمره ويتحكم في أفعاله ويكون مسؤولا عن اختياراته. لهذا قام بمساءلة كل المعارف المكتسبة بالاعتماد على الحس السليم، فرفض كل التعاليم الكنسية. في الوقت نفسه رفض ما قرره الفلاسفة الماديون من أفكار كحقائق، مع أنها غير ذلك كما يقول العروي. لقد أراد روسو بناء دعائم المجتمع على النحو الذي سعى من خلاله ديكارت إلى أن يبني العقل انطلاقا من مسلمات بديهية نفعية، أولها أن الفرد حر عاقل، وأنه يتعاقد مع أمثاله لتأسيس نظام اجتماعي يحفظ لكل عضو من أعضائه الحقوق التي كان يتمتع بها من قبل. هذا أهم عنصر في العقد الاجتماعي، وبه تقوم كل الأنظمة القائمة ويحكم عليها من جهة صحتها أو بطلانها. إن روسو لم يكن يهدف إلى ترميم الموجود الفاسد تربويا ودينيا وسياسيا، بل كان يسعى إلى إنشاء نشأة جديدة للفرد وللمجتمع، مستفيدا من التطور الفكري الذي عرفته أوروبا بفضل الثورات العلمية المتعاقبة. لقد انتقد مفهوم الدين كما هو متوارث ليزيح عنه ما علق به من خرافات والانتقاد وتحييد سلطة الكنيسة. فقال بالدين الفطري وهو اعتقاد فردي مصدره الوجدان والضمير الذي يولد مع الناس كمبدأ ويوجد في أعماق نفوسهم. يقول روسو في الترجمة التي أوردها العروي: على ضوء الضمير يحكم الفرد، ولو صدم ذلك ميله الشخصي على تصرفاته وتصرفات غيره فينعتها بالصالحة والفاسدة أو الفاسدة. يعني بفضل الضمير يستطيع الإنسان أن يقوم الأفعال والوضعيات والسلوكات. لكن الفلاسفة أو فلاسفة الإسلام كالغزالي وابن طفيل الذين حاولوا أيضا الرجوع إلى حالة الفطرة انتهوا إلى نتائج مخالفة لما انتهى إليه روسو. فبالنسبة إلى الغزالي الذي تصدى لمحاربة الفساد الذي لاحق بالمجتمع، والمتمثل في نظره في البدع، حيث إنه رأى كما يقول فطور الاعتقادات في أصل النبوة، ثم في حقيقة النبوة، ثم العمل بما شرحته النبوة، وتحقق شيوع ذلك بين الخلق. فنظرت إلى أسباب فطور الخلق وضعف إيمانهم فإذا هي 4. لذلك مكامن هذه الأسباب سيناقشها الغزالي ويجادل أصحابها. فجادل المتكلمين أي علماء الكلام والفقهاء والشيعة الباطنية والفلاسفة. ففي كتابه المنقذ من الضلال الذي تطرق فيه لما عاشه من حيرة وتوزع بين المذاهب والعقائد، قد صرح أنه وجد النجاة في التصوف، وهذا الأمر هو الذي دفعه إلى تتويج تجربته بإصدار كتاب إحياء علوم الدين، الذي قدمه كمشروع إصلاحي رام به رسم صورة نمطية للمسلم الحق الذي عليه أن يطلب كنه الدين لا ظاهرة في العبادات كما في المعاملات. وإذا ما تساءلنا عن مآل هذا المشروع الإصلاحي الذي انتهى إليه الغزالي وصاغه في كتابه إحياء علوم الدين بعد أن خرج من عزلته واعتبر نفسه ذلك الذي بعثه الله
ليجدد أمر دين هذه الأمة، حيث إن الغزالي استشهد بهذا الحديث وهو يتحدث عن تجربته. فإننا لا نظن أن الجواب سيكون بعيدا عما كان قدمه الراحل العابد الجابري حينما قال: إن كتاب إحياء علوم الدين كتاب في تقرير الفكر الوحيد في جميع الميادين التي هي أصلا مجال طبيعي لاختلاف الآراء، إنه إعلان بموت الاختلاف وسد باب الاجتهاد. أما عن منهجية دعاة الإصلاح فقد حذرنا العروي منها، أولا لأنها حسب اعتقاده كلامية في عمقها، فما كان يحرك تفكير دعاة الإصلاح هو ما فرضه عليهم الخصم الغربي الليبرالي الذي كان يبرر تأخر المسلمين بتشبتهم بالخرافة، وربط هذا التشبت بطبيعة الإسلام لأنها تتوافق والاعتقاد الخرافي. وهذا ما ألجأ دعاة الإصلاح حسب عبد الله العروي إلى وضعية المدافع عن العقيدة، وجعلهم يلودون بالنص لتكذيب الخصم. فهذا محمد عبدو يرد على خصومه: الإسلام هو الإيمان بعد النظر، الإسلام هو التوحيد المطلق العاصم من عبادة أي سلطان غير الله بشريا كان أو طبيعيا، الضامن لكل فرد حريته واستقلاله. الإسلام دين الفطرة بين واضح لا سر فيه ولا غموض. على هذا الأساس نظر دعاة الإصلاح إلى إنجازات القرن الثامن عشر كتصحيح للمسيحية، أي لوضع فاسد لحق بالعقلية الأوروبية، فعادوا إلى جادة الصواب التي لم تكن سوى دين الفطرة كما ورد عند روسو. إذن سأحاول أن ألخص. إذن إن المحاولات الإصلاحية في نظر العروي قد عرفت تناقضا بين الدعوة والمصلحة، لأنها لم تكن ترى الواقع، فهاجسها الأكبر كان هو رد المجتمع إلى دين الفطرة أي الإسلام الحق. فالمجتمعات الإسلامية في تاريخها إما أنها غير متوافقة مع الأصول، وهذا في نظرهم هو التقليد الطارئ الذي سبب الجمود، وإما أنه يقبل حسب منهج قياسي يعتبرونه بمثابة نوازل ترد إلى أحكام شرعية أصيلة. يظهر إذن أن دين الفطرة أو الدين الطبيعي شيء غريب عن مفكرين الإصلاحيين. لماذا؟ لأنه يقع خارج مدار فكرهم. فهذا الدين الذي يقدمه روسو وهو عقيدته البسيطة يقوم على 3 أركان. أولا وجود محرك أول لا مادي لحركات العالم المادي، والركن الثاني أن من صفات هذا المحرك العقل والحكمة، حيث إنه الذي منح تلك الحركات القوانين والعلال، والركن الثالث خلود النفس بعد فناء الجسد. يرى روسو أن الفرد العاقل إذا ما تجرد من المكتسبات الثقافية وعاد إلى فطرته وتأمل الكون ونظامه توصل تلقائيا إلى الإيمان بوجود خالق، وهذا الإيمان لا يفترض وجود رسالات سماوية. هذا هو جوهر الدين الطبيعي، أي القول بوجود خالق وتعليق القول بما يتصل بالنبوات. والتعليق لا يعني النفي ولا يخرج عن نطاق النظر الفلسفي، وهذه هي حالة روسو الشخصية. ليس يخفى إذن أن عبد الله العروي قد استثمر هذا النص ليدعو الباحثين إلى استلهامه والانخراط في الإصلاح الديني بعيدا عن المنهجية الكلامية التي طبعت محاولات مفكري الإصلاح، بل يدعوهم إلى الاستفادة من منهجية روسو، وذلك لضرورات ثقافية واجتماعية وسياسية، أي التفكير في الإصلاح الديني بطرح نفس السؤال الذي طرحه روسو، وهو: ما هو شكل التعبد
المناسب لمجتمع يعتقد أنه وجد في عالم الماديات بديلا كافيا شافيا عن الدين التقليدي. فالعروي مقتنع تمام الاقتناع أن العقيدة الإسلامية تستحق أن تقدم إلى المسلمين وحتى إلى غير المسلمين في إطار حداثي، أي بشكل آخر غير الذي تعودنا عليه. وهذا التقديم الجديد في نظره يستلزم الاطلاع على العقائد الأخرى ومنها عقيدة روسو، مطمئنا كل المتوجسين قائلا بأنه لا خوف على العقيدة في نطاق الحداثة. هذا أكيد، ومن يقول عكس ذلك إما أنه لا يعرف ما هي الحداثة أو لا يعرف ما هي العقيدة. إن دعوة العروي هذه نابعة من التزامه بقضايا الأمة العربية الإسلامية التي بات الشأن الديني فيها مصدر قلق وسبب تمزق وفرقة، عوض أن يكون عنصر لحمة وجمع. هذا من جهة، ومن جهة ثانية خوفه على مستقبل الإسلام. ففي سنة 1992 صرح لمجلة آفاق قائلا: أتخوف من أن يصبح الإسلام السياسي خطرا على الإسلام كعقيدة وكدين وكأخلاق، لا بالنسبة للخارج فقط ولكن حتى بالنسبة للداخل. والإسلام الذي يقول به العروي هو ما كان قد تحدث عنه في كتابه السنة والإصلاح، حيث يقول: الإسلام هو التجريد والصفاء، صمت نور وبهاء. والسلام عليكم ورحمة الله.